بدي احكيكم قصة هيك صغيرة على امريكية سودا كانت من العبيد 1849، اسمها هاري توبمان، عملتوها على جوجل. عملت منظمة سرية لتحرير العبيد بأمريكا، حررت حوالي 700 عبد. السؤال اللي سألوها إياه، قالوا لها شو أصعب شيء لقيتيه بهالموضوع هذا تتحرري لسنين ضليتي ل 700 عبد؟ قالت لهم أصعب شيء إنك تقنع العبد إنه هو ماله عبد. وأنا حاببتكم يا أهلنا بالساحل تقتنعوا إنه مالكم عبيد، اقتنعوا إنه نحن بدنا نتعايش مع بعض بسلام، اقتنعوا إنه السنة ما لهم جايين يذبحوكم ولا يقتلوكم ولا ينتقموا منكم. اطلعوا من العبودية للنظام السابق.